مرحبا بكم إخواني الكرام، شاهدوا معنا في هذا الفيديو مقتل مديرة ثانوية على يد زوجها بالبليدة، والتفاصيل الصادمة يرويها لنا الأخ الكريم. مشاهدة ممتعة، نرجو منكم الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. دائما لزليكم وكانت وجدت لنا الاخر تاع la liste تاع العيادات، قالت لنا كاع تعيدوا السنة. مولات خير والله غير جابت لنا الخير معاها، انسانه طيبة بزاف. يعني يقال انه الزوج تاعها هو اللي من ارتكب الجريمة. يعني هل تعرفوا الراجل هذا جا معاها؟ جا معاها des fois، يجي معاها هكذا بالطوموبيل، نشوفوه مع ولادها بالطوموبيل هنا يكاري هنا عند الباب، يجي يستناوها تروح هي normal، ما تبانش بلي كاينه مشاكل. والله اعلم، كما قال الصديق تاعي، صديق معايا، قال لي اللي بيوت اسرار، وكل واحد وكيفاش في دارو كيفاش عايش. الولد تاعها كان هي ما تبانش، هي ديما تضحك، والله غير ديما تضحك، تدخل بالتبسيمه، تقصر معانا، تزعق معانا، normal، ما كاين والو، ما تبانش بلي كاينه حاجة. حنا كي جاو قالوا صدمة صدمة، déjà الزميلة معانا هنايا قريب طاحت، حتى شديناها الاولى تاع السكرتيره تاعها، والله حتى شديناها ودخلناها. والاهل تاعها ما جاوش؟ هي من بعد ما جاو قالوا بلي جات اختها، كان يستناو في اختها تجي من جيجل، جات لهم لهنا بدات البنات، بس كانوا زوج بنات عند la police، هما اللي كانوا حاكمينهم، ما كاش اللي يشدهم، عندها طفله وقيله حتى واحد. هذاك هو المشكل تاعو، كانت تحت الرحل. حنا لو البارح نحكوا معاها هنايا، قالت لنا تعاونوني في القش تاعي بالضحك. وين كان تحت الرحل؟ ما تحت الرحل تطلع غير l'AADL، غير هنا فوق l'AADL، بتقرب ال sixième على جال بناتها، بتقرب بناتها parce que عندها البنات قرب ال sixième، وعندها زوج واحد اخرين وقيلا عايشين اللي في جيجل، الله اعلم على حسب ما قالوا لنا حنايا، ما نقدروش نعرفوها اكثر parce que داخل في الدار ما تعرفيش. يعني اخر كلمة كانت بينك وبين المدير هذا؟ كنا نحكوا على العيادات، وقالت لنا كاع تعيدوا، كل واحد فيكم يقعد بلا عيد، قالت لنا واللي ما عندوش نعاونوه ونجيبوا له عيادة. هذه هي التالية تاعها اللي كانت معنا.